عليكم. اليوم انصار بلا حدود غاضهم واش اللي قاعد يصرى للشبيبه. الشبيبة ضحوا عليها رجال، normalement كي يدخلوا للسطاد الكل يقراو الفاتحة على الشهداء اللي كانوا في السطاد، ربي يرحمهم. Bon، جينا تلمينا لهنا زوج مطالب. كاين مطلب للادارة، يروحوا كامل يتحاسبوا، parce que اموال الشعب هذه اللي قاعدين يصرفوا كل سنتيم يتحاسبوا عليه. شبيبة فريق كبير ولازم اخويا des gestionnaires، شغل رجال رجال ويخافوا ربي. اكد لي على المحاسبة اخويا العزيز. المحاسبة. اكد لي على المحاسبة. لازم يتحاسب. وكاين رجال اللي يغيروا على الفريق هذا وهما قادرين يحكموا. الادارة و président كاملين، احنا حابين نحطوا شركة وطنية، والسوناتراك ما تحطولناش فرع من السوناتراك، حطوا لنا السوناتراك بالداج ولا كاين le PS Sport. وبربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله الفريق هذا كبير عليه. السيد الوالي يشوف الفريق هذا المشاكل تاعو، نطلبوا منه تحكمنا ادارة صحيحه، شركة وطنية سوناتراك كيما les équipes الكل. الفريق هذا 1936 ما عندنا والو. واش اللي كاين في الفريق هذا؟ واش اللي فيه؟ واش اللي فيه حتى وصل للدرجة؟